Le spectacle فات روعه، ما عندنا ما نقولوا، organisation شابه. حنا c'est la première fois كندخلوا un stade بهذا الجمال والحمد لله ça s'est bien passé. حفلة bien organisée، y avait des surprises، عجبتنا الحاله، الحمد لله. يكونوا à la hauteur تاع هذا الحدث والبركة عليهم هذا الحفل ويتمتعوا، هذا ما كان.